يقول لك انا حاب نقص le poids. نقص le poids زي ونقص وين تنقص le poids حاجه اخرى, ce qu'on appelle راهو في l'obésité déjà. كل athlète عنده la zone d'entraînement تاعو spécifique, كيف عنده moins de maladies cardio-respiratoires, اقل من امراض السكري، امراض القلب، اقل من مرض اخر، la tension ثاني تلقى مريض ما عندوش la tension. خطا كبير la majorité تاع الناس، انا plus نزيد intensité راه نحرق plus la graisse، وهذا خطا الناس اللي غلطه فيها بزاف. هذه les gainers على بالك c'est beaucoup plus des carbs, des carbs يزربوا يطلعوا، mais كاين toujours, moi je l'évite، ما كاينش حاجه، انا ننصح ب des régimes naturels. هذا البودكاست برعاية في هيرب سونتي. على بالي بلي الاغلبيه فيكم يسمعوا بال sport. Est-ce que راكم ديروا sport؟ Est-ce que راكم ديروا في sport correctement؟ Est-ce que قبل ما نديروا ال sport هذا لازمنا اخصائي ولا طبيب يقول لنا بلي رانا aptes ولا مهيئين باش نديروا ال sport هذا ولا لا لا؟ Est-ce que قاعدين تريكوبيريو correctement؟ Est-ce que قاعدين تناولوا في غذاء صحي؟ كاين فيكم اللي يونطرينيو pour la forme كيما نقولوها هاوي، وكاين اللي يونطرينيو كمحترفين. بالنسبه للمحترفين، est-ce que التقنيات اللي راكم تستعملوا فيها كافيه ولا كاين اكثر نقدروا نمدوه؟ كل هذا واكثر راح نجاوبوا عليه مع الدكتور مهدي زكار. Pour la première fois en Algérie, le plus grand rendez-vous parapharmaceutique arrive. Une exposition de 4 jours du 18 au 21 mai à la SAFEX d'Alger, où les leaders du marché rencontrent les pharmaciens, médecins, professionnels de santé et le grand public au même endroit. السلام عليكم، أستاذ مهدي زكار، طبيب مختص وجراح في جراحة الصدر. جد سعيدين باستضافتك اليوم معنا في بودكاست في هرب سونتي. شرفتنا اليوم، راح نحكيو مع بعضنا على موضوع يهم العام والخاص، بالك حتى النساء والرجال، حتى الأطفال الصغار، ألا وهو الرياضة. سعيدين جدا بحضورك وقبول الدعوة اليوم. بدون إطالة، احكي لنا عن الرياضة والنشاط الحركي. أولا بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. شكرا على هذه الدعوة والاستضافة. نعم، bon نقدم نفسي، صحفي جراح الصدر، أستاذ مساعد في جامعة الطب في سطيف. En même temps, je m'intéresse au domaine du sport et plus précisément يعني في l'activité physique. Donc c'est un domaine اللي تسمى que je respecte ولا راني نتبع فيه depuis plus de 15 ans. Donc voilà, détenu de عندي capacité en médecine de sport من faculté de médecine de Marseille en 2008. ما شاء الله. ومن بعد رحت vers le domaine de la chirurgie، ومن بعد ولينا le domaine de l'activité physique. Voilà. Donc فيما يخص الرياضة، surtout l'activité physique. Donc الرياضة في وقتنا دوكا on peut dire c'est une obligation. Donc حاجة plus qu'importante في حياة اليومية تاع أي إنسان. أي إنسان لازم تكون عنده une activité physique. المشكل c'est que حنا même حتى هنا في بلادنا وبالأخص يعني في الجزائر ما نهتموش بزاف بالرياضة et entre parenthèses l'activité physique quotidienne. كون نشوفو بشكل يومي. بشكل يومي، حنا كون نشوفو رواحنا نلقاو روحنا باللي رانا نمشيو moins de 20 minutes في اليوم. هذا تسمى c'est une problématique déjà، هذا مشكل رقم واحد. هو l'activité physique quotidienne تاع اي انسان اللي لازمو تكون عنده une activité physique quotidienne. هذه اول حاجه، parce que كون كومباريو حنا رواحنا في 1950 كانت l'activité physique elle est plus importante. L'être humain، الانسان كان يدير l'activité physique اكثر من 6 ساعات في اليوم، parce que ما عندناش طوموبيل، ما عندناش le bureau، ما عندناش تلفزيون، ما عندناش في les années قبل 1950 تسمى كان الانسان trop physique. Plus نكون عندنا في ال quotidien تاعنا يكون عندنا les moyens، plus راح نهتموا اقل على هذه l'activité physique quotidienne, d'accord? و l'activité physique quotidienne راهي c'est un paramètre vital. حيوي. حيوي. كان الانسان هذاك هو الاكسجين وهذاك هو القلب تاعو. D'accord, d'autant plus حنا نشوفوا الانسان plus يكون عنده une activité physique importante. كي نقولوا importante راح نحددوها. تسمى اكثر من 10,000 نقولوا حنا pas في اليوم. تلقاه ناشط، تلقاه actif، عنده moins de maladies cardio-respiratoires، اقل من امراض السكري، امراض القلب، اقل من. مرض الاخر la tension ثاني, parce que تلقى مريض ما عندوش la tension. تسمى plus نكونوا actifs, plus رانا معرضين اقل لهذه الامراض. الامراض المزمنه. الامراض المزمنه تاع اخر الزمان اللي راهم قوه بزاف, حتى رانا نسمعوا بزاف في الوقت الحالي يعني les arrêts cardiaques, les cardiovasculaires عند les jeunes. واحد جرى شويه دار mort subite, واحد مشى حبس قلبو, فهمت؟ Donc c'est d'importance importante تاع l'activité physique. تسمى راح لازم تخش في le quotidien تاع اي جزائري ولا اي être humain, l'activité physique, d'accord? Donc لازم تهتموا بها. هذا ال message رقم واحد. ايوا, donc واش فهمت من كلامك خويا مهدي que التطور اللي عشناه في القرن الاخر ساهم في تدهور الرياضه من خلال الممارسات تاعنا, ولات بشكل اقل. بالضبط. وهذا اثر بزاف على الامراض تاعنا, على زياده الاصابه بالامراض, مختلف الامراض المزمنه. Très bien. Donc الحاجه اللي حاب نعرفها تاني وش هي انواع الرياضه؟ الرياضه c'est انواع بزاف. كاين sport d'endurance اللي يخدموا بزاف على l'endurance physique, كاين le sport de force, كاين sport de vitesse, كاين sport collectif, يعني plusieurs types de sport, فهمت؟ كاين ال sport للهواة, ce qu'on appelle pour les amateurs, كاين le sport تاع le quotidien pour garder la forme. Si on fait un sport, c'est certainement عندنا un objectif. Pourquoi faire du sport? Je parle pas de l'activité physique, hein, je parle du sport en général. Est-ce que واحد عنده compétition مش كيما واحد يدير sport pour garder la forme, فهمت؟ Automatiquement, le volume du sport, le volume d'entraînement مش راح يكون le même, type de sport مش c'est pas le même, فهمت؟ Par exemple, le sport d'endurance كيما le cyclisme ولا, c'est un sport اللي لازم تكون Cyclisme, ركوب الدراجات. الدراجات, بارك الله فيك. كنا في l'Europe هما beaucoup plus عندهم ski. رانا في l'ouverture تاع les Jeux olympiques d'hiver. Il y a une activité اليامات هذه تاع le ski. Donc comme c'est un sport d'endurance, تسمى les entraînements تاعهم مش راح يكونوا كيف كيف. D'accord. واش الحاجه par exemple اللي تفرق كل نوع على نوع من خلال الممارسات الرياضيه اليوميه؟ شوف, لا عاد نحكيو عند les professionnels ولا نحكيو عند les amateurs, مش كيف كيف. Les professionnels, un professionnel ولا dans des entraînements chez les professionnels, كاين beaucoup de paramètres, فهمت؟ باش يلحق, parce que عنده un objectif, par exemple les championnats ولا هذاك le sport. هنا لازم تكون un entraînement bien structuré. عنده لازم يعرف les zones d'entraînement تاعهم اللي تحب نعرفوه من بعد, mais c'est trop technique, مانيش حاب, فهمت؟ Les zones d'entraînement تاعو, واش من le volume d'entraînement quotidien اللي لازم يديرو. C'est un sportif اللي راح يونطريني, نقولوا احنا في السمانه 5 sur 7, فهمت؟ Mais عند الهواة, généralement fait deux fois par semaine, و deux fois par semaine هذه il fait maximum une heure par jour, par séance. Par séance. Jusqu'à, فهمتني؟ Mais الاخر il fait jusqu'à 3 heures par jour pendant خمس خطرات, يخدم في basse intensité ومن بعد fois haute intensité, يخدم le HIIT, la haute intensité intermittente. تسمى اختلاف كبير في كي نقولوا sport, c'est extrêmement large. سؤال شغل بزاف large. مالا ماذا بينا نروحوا شويه قبل ما نروحوا للهواة والمحترفين, نروحوا علاقة الرياضة بإنقاص الوزن. بزاف نسمعوا ناس يقول لك انني حاب نشيان, حاب نقص في الوزن تاعي. كاين عباد يبروفيتيو من رمضان, واحد يقول لك انا الريجيم, واحد يقول لك لازمني sport, وهاد كل حاجه تاثر على كل عبد بطريقه مختلفه. اليوم حين نهزو الفصل تاع الرياضه, ماشي الريجيم, ماشي حوايج اخرين, ونعرفوا à peu près التاثير تاعها على الشخص, على الممارس تاعها, كيف راح يكون التاثير تاعها, est-ce que راح تفيدو صح, est-ce que كاين منها كيدير sport راح تنقص الوزن, كيف تتم هذه العمليه طبيا. بغينا تتفهم. شكرا. الرياضه والوزن, سؤال مليح. وهذه تقدر تقول la majorité تاع الهواة يعني في les salles de musculation ولا même le sport de نقولو حنا نعطولو de tous les jours, un sport, هذا le premier objectif اللي يجيك يقول لك انا حاب نقص le poids. نقص le poids زي ونقص وين تنقص le poids حاجه اخرى. واحد زايد الميزان, نقولو un IMC supérieur à 30, اكثر من 30, فهمت؟ Ce qu'on appelle راهو في l'obésité déjà. Modéré يقول لك نقص انا le poids. قبل ما نقص le poids لازم يدير un bilan. ما يجيش طول هكذا يروح يجري خلاص راني نحست le poids ولا واش من vitesse نمشي بها، فهمت؟ اول حاجه un bilan, est-ce que عنده maladie اللي راهي responsable، مرض داخلي responsable على هذه السمنه، كي هي مثلا l'hypothyroïdie par exemple، نقص الغده الدرقيه، هرمونات الغده الدرقيه، فهمت؟ من بعد باه ما يكونش تشخيص نقولوا احنا هرموني اللي راهو مدلو هذه المشكل تاع السمنه، ندخلوا في le bilan métabolique، تحاليل الايضيه. كما قلت انت هذا وين قلت كاين انسان اللي ت répondi l'activité physique ولا le sport يزرب يشيان، واحد ما يزربش يشيان. علاه؟ كل واحد عنده الطبيعه تاع الجسم تاعو كيفاه réagit l'activité, d'accord? Certainement اول حاجه اللي هو le régime لازم يكون strict وراح ينقص اكثر من l'activité physique، الناس باه تكون على علم، d'accord? كيف يعني؟ تسمى كي تكون دير الريجيم راح تنقص le poids اكثر من l'activité physique، باه نتفاهموا. L'activité physique مش راح تنقص لك بزاف، l'activité تعاونك نقولوا حنا ولا في le sport في l'hypertrophie musculaire. واحد يشيان ب le régime بصح لازم يطلع les muscles تاعو، موش يشيان برك. كيما قلت لك موش يشيان نقص الميزان، l'IMC ولا لي par exemple في 23 راني bien، بصح واش من بلاصه راح تنقص؟ كاين اللي عنده l'obésité ventrale, ce qu'on appelle la graisse viscérale تكون importante avec une masse musculaire اللي راهي صغيره، هنا مشكل. حجم العضلات يكون صغير. صغير بالنسبه، وعنده même temps une obésité ventrale، ما عندوش سمنه على مستوى البطن. على مستوى البطن، هذه ايضيه، هذه قادره تسبب له la tension، قادره تسبب له كما نقولوا حنا مرض الايض، l'HTA, la dyslipidémie و le diabète، فهمت؟ تسمى كي نحبسوا نقصوا le poids لازم نعرفوا واش من sport نديرو ونديرو un bilan قبل، واش من vitesse نمشيو بها. هذا عيطولو le bilan métabolique، فهمت؟ في ال bilan métabolique فيه قدام حاجه، الاول حاجه هو le métabolisme de repos، كاين يسميوه le RMR وكاين يسميوه le REE, le resting expander energy. نعرفوا ال métabolisme تاعنا، الايض تاعنا في ال repos كي يكونوا قاعدين، تسمى بدون اي نشاط، قداه الجسم تاعنا يحتاج كيلو حريره في اليوم، فهمت؟ هنا نكالكيليوه بالنسبه l'âge, mais كاين تقنيات في تكنولوجيا الرياضه الحديثه نحسبوهم، عطونا la calorimétrie indirecte par les échanges VO2 VCO2. C'est un appareillage spécialisé يحسب لك le métabolisme de repos. من ال métabolisme de repos نعرفوا الانسان هذا est-ce que عنده un métabolisme oxydatif يحرق les lipides في ال repos ولا لا، لان الانسان يحتاج في اليوم 1500 حتى 2500 كيلو كالوري يحرقها في اليوم. هذه بشكل طبيعي ولا بشكل مفتعل من خلال نشاط رياضي؟ فهو في ال repos. ما في ال repos، في حالة عدم النشاط. عدم النشاط 1500 حتى 2500, ça dépend. كاين عباد 1300، عنده métabolisme qui ralentit. وهذه امور متعلقه بالجنس، بالطول، بال متعلقه بقدان حاجه، الاولى le régime quotidien تاعو، ثانيا la génétique. كاين عباد اللي يقول لك انا ناكل ناكل ما نشيانش. الوراثه. Parce que الجسم تاعو اللي oxydatif عنده علاقه كما قلت لك قبيل بالهرمونات، راك معايا؟ هذو هما العلاقات اللي يدخلوا en général في ال métabolisme de base. L'âge ثاني، le sexe, femme, homme، مش كيف كيف. بعد ما نعرفوا الانسان قد يحتاج في le repos kilocalories, soit par la calorimétrie indirecte اللي تكون précise ولا à peu près، نبداو نبازيو حنا على l'activité physique اللي تصلح لهذا الرياضي هذا الانسان، فهمت؟ Parce que واحد اللي عاد محتاج في le repos 2500، نزيد نحسبوا له les calories في l'activité physique quotidienne. قال par exemple انا مشيت 8000، 8000 pas نحسبوها له ب logiciel قداه يزيد نكادري بان نعطيو له le régime تاعو ونعطيو له le travail d'activité physique. لانه الناس لازم تفهم حاجه مهمه جدا، مش نزربوا في la vitesse في ال tapis ولا في ال vélo راح نحرقوا كيما نقولوا حنا les lipides. Métabolisme في ال repos يبدا كالي 5 zones d'entraînement اللي معروفين. La zone 2, c'est la zone fondamentale، فهمت؟ Le métabolisme fondamental، فهمت؟ كي يكون الانسان يمشي بالهروله راه يحرق les lipides اكثر من السكريات، من les glucides، فهمت؟ Plus يزيد في la vitesse, plus يولي basculer ال métabolisme تاعو في l'activité physique، في ال sport، كي يكون يجري في ال cardio ولا يدير في ال cardio يولي يحرق بزاف les glucides. وهذا هو السؤال كي تسقسي واحد يقول لك انا راح ندير sport، راح نجري. معليش، قال لي coach ولا قال لي نمشي 20 minutes، معليش، قداه la pente تاعك اللي تمشي بها؟ 5%، 0%، و la vitesse راك تمشي بها اللي la pente اللي يعني adaptée. الميل على الميل تاع تاع الارضيه. تاع الارضيه. لا عاد في ال tapis ولا عاد في ال vélo، قداه الوات، واش من level تمشي به انت باه تحرق plus les lipides؟ Parce que l'objectif تاع السيد هذا اللي في السؤال تاعك انت، اللي هو مش حاب يخدم ال cardio، حاب ينقص le poids. Donc لازم يعرف واش من vitesse يجري بها باه يكون الجسم تاعو راه يحرق ال fat max، تسمى الاخر ال maximum تاع les graisses، lipides. تاع الدهون. تاع الدهون، باه نقدروا نعطيو un bon programme، فهمت؟ هذه كي دخلنا شويه في un peu détail. Donc métabolisme de base لازم نعرفوه، métabolisme à l'activité physique اللي adapté في هذا sportif. كاين تقنيات نحسبوا بها اسمه le RER، هو le VCO2 sur VO2. كي يكون اقل من 0.80 تسمى هذا يحرق في la vitesse هذه، راهو يحرق في الدهون. Mais en général انسان كل ما يمشي بالهروله راه يحرق les lipides اكثر من السكريات. Plus يزيد في l'intensité، يعني يزيد في شده soit la vitesse ولا كيما نقولوا حنا l'intensité اللي الشده تاع التمرين الرياضي. الشده في او وات في ال vélo، plus يزيد plus راح ي basculer الحرق الدهون تاعو تولي تابعه للسكريات. وجاني سؤال خويا مهدي، بالك يطرحوه بزاف من المتابعين. هضرنا على الهروله وهضرنا على le sport intense، ولا وين تكون شده التمرين طالعه، وين هذيك تكون المشي، واش اللي يحرق لنا اكثر؟ Est-ce que هو راه مفيد في انقاص الوزن؟ Parce que كيما نعرف بزاف، نهضر على لسان بزاف نساء par exemple، يساعدها المشي، راح تكون تمشي في اماكن اللي يكون بالقرب من المنزل تاعها ولا. Est-ce que هذه المشي واش اللي يحرق اكثر، les lipides ولا الدهون ولا وين نصنفوه؟ المشي en général مليح للصحه، on est bien d'accord. Les dernières études 2025 تقول لك plus، كانت بكري 10,000 pas، 8000 pas، دوكا plus تمشي plus عندك moins de risque de mort subite، اقل من 40%. C'est prévention يعني تاع المشي، انا قلت لك راه شيء مهم جدا. الموت الفجائي يعني. موت فجائي نقص لك ب 40%. هذه dernière étude. كانوا يقول لك 10,000 pas، دوكا لا، تقدر تمشي اكثر امشي اكثر. بصح المشي يختلف، parce que كاين واحد اللي la marche تاعو، هو المشي تاعو normal، يمشي accéléré، وكاين اللي يمشي تاعو يمشي ثقيل. وهنا ندخلوا في les filières énergétiques، هما كاين ثلاثه. دوكا راهو في l'aérobie alactique، c'est ماهوش يحرق في ال lactate، في l'énergie يجيبها من lipides ولا les glucides، باش يستعمل الاكسجين، هو يحرق برك، d'accord؟ لا يمشي trop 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 bas. قلت لك كل انسان عنده le métabolisme oxydatif propre à lui، ما تقدرش تعرف وشني كي يكون يدخل في la zone 2. واش معناتها؟ كي يكون يمشي يقدر يهدر، تكون هروله accélérée شويه، هنا راح يكون يحرق beaucoup plus les lipides. انا واحد من الناس تستيت جماعه، لحقت لهم les intensités، كل ال corps تاعو يحرق الا les glucides. وكاين واحد يمشي غير بشويه و c'est un médecin معنا، يحرق uniquement les lipides. La preuve، الاخر تشوفوا il fait 5 fois par semaine le sport، تلقاه منفوخ، والاخر il fait pas du sport، jamais دار sport، يمشي، c'est un grand marcheur، يمشي، ال corps تاعو bien adapté، فهمت؟ ولكن المشي ما تقدرش تقول يحرق هذه ولا يحرق، لازم il faut bien avoir un test. Mais en général في ال début de l'effort كي نكونوا نمشيو راح نحرقوا beaucoup plus les lipides، وهذا خطا كبير وتحكم الناس. La majorité تاع الناس يقول لك انا plus نزيد intensité راه نحرق plus la graisse، وهذا خطا، فهمت؟ الناس اللي غلطه فيها بزاف هذه. Très bien. انا بالك نزيد نسقسي في بلاصتهم ونقول عند من نتوجهوا انا كمشاهد درك، واش من الاختصاصي اللي نقدر نروح له انا باش نعرف المعلومات هذه، ولا باش يدير لي les tests، ال test الفلاني ولا ال test الفلاني؟ عند انا عبد بسيط نسمع في طبيب، ماذا بيا ندير الجواب، عند من نتوجه؟ حنا عندنا تخصص في الجزائر هو الطب الرياضي ما شاء الله، وديروا résidanat باه نوليو اطباء، مش كيما فرنسا généraliste يدير une sur-spécialité، هنا في الجزائر spécialité. ولكن malheureusement ما عندناش un centre مختص في la prise en charge واللي يدير ce qu'on appelle les bilans. Métabolique ولا biomécanique في الجزائر قليل، كاين باش ما كاينش ولكن قليل. Donc حنا واش رانا نديرو في الجزائر؟ نديرو la bio-impédancytométrie. تسمى ما نسميش les marques qui existent في الجزائر، نحسبوا بها، يحكم بيديه يوقف ثم ومن بعد تعطيلو ce qu'on appelle في قداه la graisse viscérale وقداه la masse grasse، قداه عنده muscle، عنده la masse maigre، تسمى الجسم تاعو اكل بدون des graisses. تسمى ماء زائد électrolytes، معناتها calcium كذا، عظم et cetera في الجسم تاعو، ويحسب له WHR، ال waist hip ratio، معناتها بيحسب له exactement هل قد عنده. كاينين حتى في les salles de musculation، mais هذا ما يمد والو على النوع الايض المستعمل في الجسم. ما نقدرش نقول لك شنو centre راهو كاين دوكا لان تخش فيها conflit d'intérêts. كاين centre اللي دوكا راه يخدم الحوايج هذو اكل و c'est des très professionnels. شنو en tant que médecin، parce que je pratique actuellement même في l'hôpital هذاك، donc ما عنديش حق نقول باللي ها وين تروح، فهمت؟ ولكن il existe، كاين. الحمد لله. كاين يعاونوك، وكاين des coachs ثاني، والله يعني الله محمد رسول الله، واحد من الناس حرت فيهم par leur expérience في la salle de musculation، il parvient à identifier شويه la zone اللي تحرق تاع les sportifs اللي يجيه، فهمت؟ Donc لازمنا نديرو la bio-impédancytométrie. تسمى حنا en France ولا في les États-Unis رحنا لقينا يديروا la DEXA-scan. DEXA-scan مانيش شايفو في الجزائر، c'est le plus précis 100%، يعطيك قدا la masse maigre، la masse grasse، قدا masse تاع العظم. في الجزائر les machines هذو راهم لاحقين 90% من le DEXA، تسمى كيعطيك الاخر تقدر تبازي عليه début تاع باه ينقص le poids، تقدر تبازي عليه، فهمت؟ D'accord. وشنو هي la machine en même temps تعطيك à peu près قدا عنده le métabolisme de base، تسمى قد يحتاج calories في اليوم باه تريڨلي له le régime alimentaire par jour. لازم la balance، ميزان، لازم ما تعطيلوش اكثر من le RMR تاعو ولا REE تاعي، تسمى قد يحتاج في ال repos زائد قد يحتاج في l'activité physique باه يقدر يطيح في le régime، d'accord؟ Donc حتكون متعلقه بالسعرات الحراريه بالكيلو. ها بالكيلو، لازم نحسبهم، لازم نحسبهم باه نكونوا خدموا خدمه professionnelle ونكونوا اقرب تسمى la réalité، مش غير théorique. اسمع، انت تجري 20 minutes 6 كيلو وتمشي 5. و كاين حاجه ثانيه مهمه قبل ما الانسان ما يبدا l'activité physique، normalement مهمه جدا وانا شخصيا ننصح بها: faire un petit bilan، surtout الانسان فوق 35 سنه ولا واحد ce qu'on appelle la réathlétisation، واحد دار sport ومن بعد حبس ومن بعد حب يولي، ولا انسان كبير plus de 45 ans، 60 ans، يدير un petit bilan cardio-respiratoire، petite évaluation، ECG، écho-cœur، pourquoi pas une épreuve d'effort، فهمت؟ يعني وثاني l'épreuve d'effort هكذا باه يكون ce qu'on appelle sécuriser l'activité physique، سيكوريزيوها، فهمت؟ باه كي يدير un effort physique راه يكون خاطر moins sur على القلب تاعو والرئه تاعو، parce que فيها مخاطر ثانيه. مخاطر cardiovasculaires، respiratoires، وكاين مخاطر biomécaniques. هذا كيف. قبل ما نحكيو في المخاطر، ماذا بيا تحكي لي شويه داك في ال DEXA ودخلت لي في التكنولوجي، عجبتني بزاف. ماذا بيا تزيد تحكي لي شويه في التكنولوجي وعلاقتها بالرياضه، وش هي اللي قادره، كيفاه la technologie فادت الرياضه، وش هي. دوكا حاليا تكنولوجيا اش كاين مخابر بزاف، وكاين في الجزائر في بلادنا، وكاين هنا في غير قريب برك، moins de 100 كيلومتر الموقع تاعنا. على ما كانت التصوير. كاين des laboratoires qui sont spécialisés وجابوا la technologie هذه. La technologie هذه واش دير؟ هي beaucoup plus راهي destinée les professionnels. Un professionnel soit في ال bilan تاعو avant la saison ولا في نص la saison ولا في fin saison، normalement يدير un bilan d'analyse. تكنولوجيا دوكا كاينه تكنولوجيا biomécanique ولا biomécanique، وكاينه la physiologie métabolique الايضيه اللي كنت نحكي لك عليها. هما زوج، فهمت؟ في ال biomécanique كاين قداه بارامتر، كاين la RFD، la force de développement. كي تجي un athlète ولا نشوفوا له la force de développement تاعو، واش معناتها؟ قداه ينتج. ال muscle تاعو هذا قوه. ما ننساوش بلي ال muscle، العضله، واحد كي يطلع العضله تاعو، ce qu'on appelle l'hypertrophie، est-ce que العضله هذه عندها la force ولا la vitesse، ce qu'on appelle le profil force vitesse، ولا la puissance et l'endurance musculaire؟ واش من نوع تاع muscle هذا؟ هذو les paramètres اللي يديروهم ce qu'on appelle le profilage athlétique، force vitesse، السرعه والقوه. نعطيك un titre d'exemple: un attaquant لازم يكون عنده vitesse اكثر ولا force اكثر؟ لازم يكون vitesse، ce qu'on appelle les accélérations. مع هذه هو عيطوا l'explosion. لازم يكون un athlète explosif، ال muscle تاعو يكون قوي، وهذا نديروها par les plateformes de force، واحد يسمو le CMJ، le counter mouvement jumping. نحسبوا له، نحسبوا له، مش حنا حسبوا له، la force de développement musculaire، ce qu'on appelle le RFD، فهمت؟ ويشوفوه est-ce que هذا رايح force، لا عاد force يقويو له la vitesse، ولا عاد vitesse يقولوا له la force. Parfois l'équilibre force vitesse. هذه ال RFD. Test les classiques ثاني يديروه، لازم ce qu'on appelle l'équilibre bipodal. لازم كي واحد كيكون يوقف، un athlète pro، لازم يكون نص la droite ونص la gauche presque اقل من 10% من la symétrie، parce que اكثر من 10%، علاه هما يديروا le bilan biomécanique؟ كاين حاجه واحده يديروا على جالها، c'est la prévention des blessures. Plus يكون déséquilibré، plus راح يتبليسا facilement. Problème d'équilibre تاع les ischios مع les quadriceps، ce qu'on appelle les co-activations par l'électromyogramme de surface. واحد des capteurs يديرهم في ce qu'on appelle l'EMG، يحطوه في ال quadriceps ويشوفوا la co-activation. عضله الفخذ. Voilà، فخذ كاين زوج، les ischios اللي تبيسا منهم بزاف footballeurs، ويشوفوا l'équilibre. لا عندنا déséquilibre بيناتهم، y a risque باه يتبليسا facilement في le terrain، وحده قادر يطيح، قادر يقطع le ligament croisé antérieur، الاسيه، فهمت؟ La surcharge، la distribution تاع ال corps تاعو كيفاه راه distribuée، راه طايحه في le talon، عاد في la chaîne postérieure هنا من اللورا، يقدر يتقطع له le tendon d'Achille. يعني ال mollet. هذو كل في la technologie دوك الحديثه هذه يحسبوهم facilement، parce que كاين le dynamomètre، كاين les contre-forces، la force concentrique، excentrique، isométrique. هذو كل c'est des paramètres يتحسبوا facilement، واقل من ربع ساعه يعطيك le bilan biomécanique. يقدروا يشوفوا حتى la biomécanique de la foulée، كاين اللي يجري لقدام، ce qu'on appelle les aériens نعيطوا لهم حنا، يجري لقدام، ال corps تاعو يروح لقدام، تسمى la surcharge تاع le corps راهي في la médio-tarsienne، راهي من قدام، parce que في la marche، في la biomécanique، كاين يتكع على ال talon ومن بعد في النص ومن بعد la propulsion. تلقى بزاف عنده la propulsion شغل يطير، وكاين اللي يجري على les talons تاعو اللورا. كيما نقولوا يمشي على trace، يجري على trace. Voilà، وكاين اللي يجري اللورا، ce qu'on appelle tertiens. هنا تكون la surcharge بزاف في ال tendon d'Achille، في les mollets، في les ischios، فهمت؟ هذه la biomécanique مهمه جدا devant tout un athlète، même في les amateurs. يعني يكون نحبوا واحد un amateur حب يشوف le risque تاعو، est-ce que ce qu'on appelle، parce que sport كيما قلنا c'est un كاين le stress articulaire ثاني، كي يجريو ستريسي المفاصل تاعو، surtout le sport multi-articulaire. مانيش نديرو هكذا غير في articulation du coude، كي يجري c'est multi-articulaire، باه يليميتي les risques تاعو هو كشخص، parce que قادر يجري يولي يتقطع له tendon d'Achille، قادر يجري يجي ينحي le poids يلقى روحو problème في ال genou. باه éviter tout ça. ماشي الناس كلها، ماشي الناس الكل دير هذا ال bilan، mais الانسان كي يكون عنده déjà une douleur من قبل ولا قال اخويا شوفوني، de préférence قبل من. وهذه هي الثقافه تاع الرياضه في الصح، مش عشوائي برك، روح روح، جري جري جري، d'accord؟ هذا c'est un élément مهم جدا. نوليو ثاني على القلب، نوليو deuxième paramètre اللي هي métabolique. هذه métabolique، كاين ce qu'on appelle la VO2 max. La La VO2 max، le volume d'oxygène par minute، حجم الاكسجين المستهلك في اليوم. هذا c'est le gold standard، هذا هو اللي يعطيك الانسان، الموتور تاع الانسان. هذا هو الصح اللي يقول لك هذا الانسان هذا قداه عنده endurance، des capacités تاع الانسان يكون محدده في ال VO2 max، d'accord؟ Les sportifs الكل عندهم، les athlètes pro، قال VO2 max à 50 راهو طالع بزاف، 50 ما شاء الله. 30. Même حنا في الامراض القلب ولا في هذا كاين des critères يكون كي تكون VO2 max اقل من 20 ولا، هنا انسان راه في خطر كبيره، قادر يدير un décès اقل من عام. تسمى نعرفوها la VO2 max هذيك، la VO2 max هي الصح، ومنها يخرج les seuils ventilatoires، يعرفوا les premiers seuils، surtout في ال sport d'endurance. هذه مهمه عندهم جدا، عند les préparateurs physiques، لازم يباسكيلي له le seuil vers le côté تاع l'anaérobie باه résister اكثر. كيف عارف انت l'athlète باللي يجيب 90 دقيقه. L'anaérobie, c'est-à-dire? معناتها ال corps تاعو، parce que على بالك حنا في les filières énergétiques، انسان كي يجري واش راهو يحرق؟ يحرق في الاكسجين باه يخدم طاقه. يجيب كيما قلنا قبيل من les lipides ولا من السكريات، او يحرق يحرق يحرق. Le premier seuil تتكروازا ال VO2 مع ال VCO2، d'accord? الاكسجين مع ها donc مانيش حاب نخش في les détails بزاف في l'oxygène peau، فهمت؟ Parce que l'oxygène peau, déjà نشوفوا باللي واحد كي يجري واش يصرى قلبه؟ ياكسيليري، plus ياكسيليري plus تزيد ال consommation تاع la VO2، تاع الاكسجين باه يخدم الطاقه. فهمت؟ باه ما نخرجوش من ال domaine، بعد نولي لك limitation à l'effort، راني جايك. Premier seuil، بعد deuxième seuil ventilatoire يزيد شويه، واش يولي؟ Tellement الجهد كبير وال consommation كبيره، يولي الاكسجين يجي ما يلحقش. من نولي نجيب الطاقه؟ من le métabolisme anaérobie lactique، يخدم lactate. وهنا خطا كبير بزاف، الناس هادو تقول لك l'acide lactique، تسمى la vraie c'est lactate، ويحسبوا هما le seuil lactique يكون اكثر من 4 ملم، يعرفوا بلي السيد راهو لحق ال maximum، بها نحسبوا la VO2 max. وعند ال professionnel ديما نحسبوا les zones d'entraînement، كيف تبروغرامي un entraînement عند un athlète professionnel. كيف نبروغرامي؟ حنا هنا بالك دخلنا في ما بين الهواة والمحترفين، دوك انا في المحترفين. في المحترفين كيف نبروغرامي zones d'entraînement؟ كيف؟ كاين 5 zones d'entraînement. La zone 1 تسمى انسان شغل يمشي بالعقل، la zone 2 شويه طلع، la zone 7 c'est الحق lactique، تسمى غير بال lactate، ما كانش، ما قدرش يجبد الاكسجين، les capacités cardio-respiratoires تاعو حرقوا بزاف، هات الاكسجين ما كانش، يولي يجبد من lactate. فهمت؟ هاك معايا؟ واحد حاب يخدم par exemple l'endurance fondamentale، قال انت athlète ارواح، انت شتك بلي VO2 max تاعك ناقصه شويه، واش ندير؟ نخدم له le sport في ال programme تاع ال volume d'entraînement تاع السمانه، نديرو له 4 ايام zone 2 و 5 jour نديرو له HIIT، high ce qu'on appelle l'entraînement en intervalle intensité، فهمت؟ Training. Training. تسمى l'entraînement en intervalle، نبوسيوه 30 secondes ال maximum، ومن بعد يروبوزي 10 secondes، 30 secondes، 10 secondes، شغل نخدموا له la haute intensité، بصح نهار في السمانه برك. هادو واش تساعد؟ هذه تخدم ال cardio، تزيد في les capacités cardio-respiratoires، ديفلوبيهم، ce qu'on appelle le capital mitochondrial، même ال mitochondrie في الجسم تاعو تسوليسيتا اكثر. وفي zone 2 بيخدم l'endurance، la zone 2 خدمو zone 2 معناتها يجري بالعقل، يعني يجري بالعقل في la zone 2 تاعو. كل athlète عنده la zone d'entraînement تاعو spécifique، وهذه يحسبوها بالتكنولوجي هذه تاع le masque هذا de la VO2 max. Pour la première fois en Algérie, le plus grand rendez-vous parapharmaceutique arrive. Une exposition de 4 jours du 18 au 21 mai à la SAFEX d'Alger, où les leaders du marché rencontrent les pharmaciens, médecins, professionnels de santé et le grand public au même endroit. مرة بالك كيما الرياضيين اللي نشوفهم في الاعلام ولا يحطوا هذاك الماسك هذاك. هذاك هو ال test اللي نحكي عليه من الصباح، هذيك la VO2 max، هذيك la calorimétrie indirecte، وهذاك هو اللي يحسب ال RER وال RMR وال REE، فهمت؟ Les zones, les seuils ventilatoires، ويحسب لنا ثاني les limitations à l'effort. كاين واحد يجري مش professionnel، يجري يقول لك انا كي نجري ننهج. النهجة قادرة تكون من القلب، قادرة تكون من الرئة، قادرة تكون من العضلات. كيف نعرفوا منين؟ صح نروحوا نديروا spirométrie تاع التنفس، نقولوا ها مليح، ولقينا قلب سيدي normal، ولقينا muscle normal، كيف نعرف؟ C'est la VO2 max، les paramètres تاع ال VO2 max هي توريونتينا. لقينا par exemple القلب موش يطلع بزاف، كيما جانا واحد خطره ta fréquence cardiaque ماش تطلع alors que la VO2 تطلع، راك تلقاها في ال diagramme. هنا باللي القلب تاعو موش يكون عنده problème في la fraction d'éjection à l'effort، معناتها القلب تاعو، الضغط القلب تاعو، la fraction d'éjection à l'effort راهي عندها مشكل. هنا نقولوا c'est limitation d'origine cardiaque، لازم نقولوا القلب تاعو عليه عنده النهجه. اصلها من القلب. من القلب. وكاينه اللي تجي من la respiration، عيطوا له le MMV هذا ولا les réserves ventilatoires. تحسب من الاخر، تشوف les réserves ventilatoires بلي لحقوا اقل من 20%، ما عندوش les réserves، ce qu'on appelle asthme induit à l'effort ولا، فهمت؟ هذه التكنولوجيا دوكا لحقت بزاف. وشنو ما يديروهاش لاي واحد، يديروها généralement les professionnels ولا انسان اللي خاف فوق 30 سنه، 35، يستحسن يدير un petit bilan، ما خسر والو، يشوفوه sous contrôle d'un cardiologue spécialisé مع un cardiologue، يشوف القلب تاعو كيف réagit في l'effort، كاين risque ولا ما كانش، فهمت؟ هادو ثاني c'est des technologies اللي يديروها بزاف. وكاين la technologie تاع la proprioception ثاني في التكنولوجيا الرياضه، des réflexes، ce qu'on appelle FitLight هذا، يديروا الضوء، يحسب له le temps de réaction، surtout عند les gardiens، par seconde، يحسب له قديه réagit par seconde. راك تلقى واحد يدير الضوء هكذا يتبع فيه، يحسب له temps de réaction، فهمت؟ وكاين حتى le test cognitif، يقول له vert jaune، يشوف le réflexe. علاه؟ باه ي anticiper في le terrain، l'anticipation، على بالو باللي السيد en passe يزرب ي anticiper قبل الاخر. هذا le temps de réaction، فهمت؟ علاه واحد يزرب تلقاه في ال poste قدام البالو؟ علاه؟ Parce que عنده le temps de réaction كبير، تسمى صغير، je veux dire en milliseconde. يحسبوه ثاني، c'est paramètre يحسبوه. كاين دوكا التكنولوجيا الاخر اللي basé عليها بزاف في الامريكان، c'est le Moxy. Moxy يحسب لك la saturation. نعرفوا saturation تاع كوفيد هذيك تاع الاكسجين. ايه، تاع اللي حطها في الصباع هذيك. هذه non، هذه تجي في ال muscle، c'est la saturation musculaire. هذه تصرى بزاف، يديروها لواحد par exemple يقولوا لنا في ال terrain راني نفشل، ce qu'on appelle une fatigue musculaire. كاين d'origine périphérique، d'origine centrale et cetera، ما ندخلش في détails، mais بيعرف est-ce que عنده une désaturation facile. علاه؟ Est-ce que récupère هذا l'athlète ولا non؟ Et le temps de récupération ثاني يحسبوه، est-ce que زرب récupéra après le match ولا non، ولا après l'effort ولا. علاه قلت لك قادر يدير في ال sport، هو قاعد يدير في الضرر روحو اكثر ما يدير في المنافع في الجسم تاعو. ما هضرنا والو parce que الوقت شويه ضيق. يعني والله معلومات قيمه يعني. كنا نهضروا اكثر اكثر، ها وما حكينا واحد 5% واش كاين. ونوليو ثاني في les entraînements، parlons technologie، كاين حنا اللي شفناهم بزاف EWOT، exercice with oxygenotherapy، يدير الاكسجين، واحد تلقى واحد ال sachet كبير هكا و avec un masque، ويدير les entraînements، ي entraîner. علاه؟ باه ي charger les capacités aérobies تاعو. هذه لقاوها باللي c'est validé par des études. هذو كل c'est des études، ماهوش جرب برك. فهمت؟ C'est des دراسات اللي راهم ي confirmer les tests هذو باللي هاو صح، باللي ça prévient les blessures، باللي هذا هاو قداه la capacité تاعك، وهايش من zone تاعك باه ت améliorer روحك، فهمتني؟ كيفاه الناس تخدم. وكاين l'entraînement في les WOD. Les WOD يديروه جماعه اللي يحبوا يزيدوا شويه في les certaines capacités aérobiques. وكاين le BFR ثاني، blood flow restriction، l'entraînement en restriction du flux sanguin. تلقى واحد les brassards يبلوكيو منا ويدير les entraînements، او يدير par exemple في ال musculation وتلقى واحد ال brassard هنا في فرنسا والامريكان. علاه؟ يحسبوا la force d'occlusion، شوف باللي كي تغلق ما كاينش risque تاع l'ischémie، باللي العرق تاعو مش راح ي boucher، يحسبها له l'appareil. ومن بعد ي entraîner، لازم ال corps تاعو شني، ال muscle تاعو ي entraîner en hypoxie، ي entraîner وين ما كاينش الاكسجين. واش يصرى ال muscle تاعو؟ يولي يطلق هرمونات، parce que علاه؟ يولي lutter ضد l'hypoxie. واش يولي؟ يولي نفخ. اللي يحب يطلع facilement في l'atrophie، تسمى يطلع ي gonfler روحو bien في وقت صغير، قياسي. ي entraîner en BFR، les entraînements en B. وهذا ال centre ثاني جاب ال BFR، شتو جابها و testa بها، vraiment c'est des résultats spectaculaires. وكاين حاجه ثاني BFR اللي يديروها للناس، par exemple حنا في الجزائر malheureusement ما درتش une recherche والله، كي يخش هكذا les salles d'entraînement عند جماعه، نلقى يقول له اسمع، دير charger 70 كيلو، charger 100 كيلو. معليش، انا je me pose la question sur quelle base فهم بلي ال muscle تاعي يهز 100؟ هذا يعيطوا له le RM. Le 1 RM هي la capacité maximale تاع ال muscle تاعك قد يهز. نخدم un couché ولا un travail نقولوا concentrique lent بلا عقل، قد نهز انا؟ كيف نعرف؟ سؤال مليح. في التكنولوجيا كانوا يخدموا بال RM، دوكا يخدموا ب la VBT، la velocity based training. C'est يعيط لهم les accéléromètres، يجي خيط هكذا فوق la barre، كي يديرها يحسب له. كي يلقاه يشوتي يقول له هاو قدا la VBT تاعك، هاو قدا تهز ال maximum باه ما تعيش ال muscle تاعك. وكاينه ثاني حاجه مهمه، مش نشارجيو بزاف راح نزربو نطلعو، مش نشارجيو بزاف راح نوليو performants. كيما قبيل باش نجريو بزاف راح نحرقو بزاف. صح. Ça n'a rien à voir. هذا بالك C'est نجاوب. le travail en lui-même. كاين لازم تخدم بالعقل، مش هكذا ثاني rapide، parce que عندك ثاني le stress articulaire. ال BFR واش يدير كي يحط ال BFR؟ ال brassard هذاك اللي هضرت عليه. Le brassard, c'est un brassard, c'est un brassard, cuff ب l'anglais، هو شغل les menottes, cuff. كي يدير ال brassard تاعو، كي يدير l'entraînement، au lieu باه يشارجي un RM 100%، يدير غير 30% برك. Au lieu يهز نقول 10 كيلو، يهز 3 كيلو، il aura les mêmes résultats. هذا هو l'avantage, donc moins de stress على المفاصل تاعو. هذه التكنولوجيا ثاني كاين في la technologie. هذو كلش شفتهم انا عند السيد هذا، يعني ما نقدرش نسميه. لقيت عنده ثاني اخر ثاني لقيتها l'entraînement en altitude, simulation altitude، تسمى شغل راك في الجبل ويلحقك حتى ل 6000 متر. سبحان الله. شغل لك تونطريني، يدير contrôle تاع la saturation تاعك، هذه ماهيش musculaire. يشوفك، يكونتروليوك les médecins اللي معاه ويطلعوا لك ce qu'on appelle la haute altitude normobarique, parce que ما طلعناش في la pression، مش كيما l'altitude نطلعوا في la pression، نطلعوا في l'altitude هنا normobarique، شغل يطونت. الضغط الجوي يبقى كي شغل على سطح في سطح الارض، ولكن طلع لك في l'altitude. شغل c'est un masque. نسبة الاكسجين. صح، ينقص لك، ما تنقص. يعطيكش FiO2 هذيك ما يعطيها لكش à 20، تبدا à 20 ينقصها لك، تلحق حتى 7% en hypoxie. وعندها ثاني تسمى حوايج ملاح في la performance de ولا de la récupération et ولا كون نحكيو على récupération ثاني ما نخرجوش. كيما حنا في الجزائر نشتم بزاف les clubs، حاجه مهمه جدا وفيها فوائد ثاني، c'est étudié, c'est validé، هي la cryothérapie corps entier. C'est-à-dire? Whole body cryotherapy هي c'est une machine كاينه électrique وكاينه ب l'azote. L'azote généralement دوكا ولا يفيتوها. Beaucoup de contraintes تاع l'azote et cetera, parce que تكونسومي 3 5 litres par minute, donc c'est un peu cher، فهمت؟ داروه، جابوا هذه l'électrique, c'est un appareil qui est très cher. Normalement, après chaque athlète, surtout pro ولا، يدخل فيها 3 minutes, elle stimule l'endorphine، هي هرمون، حنا بكري نعطوا هرمون السعاده، راك تعرفها bien. L'endorphine. عبد الرحمن، l'endorphine, donc elle lutte contre la douleur, elle accélère la récupération, surtout blessé ولا ماهوش blessé, post match, post effort، بعد les efforts تريكوبيري هايله. شفت هما في les centres ما في الخارج يكوبليوها مع ال red light thérapie, la lumière rouge. ماشي infrarouge، ها ماشي infrarouge thérapie, red light thérapie. هذه ثاني يديروها، يكوبليوها مع cryothérapie. وكاين l'HBOT, high hyperbarique oxygénothérapie, l'oxygénothérapie hyperbare، هي c'est un caisson اللي فيه 1.5 حتى ل 2 ATA، تسمى هذه la pression atmosphérique، يخش فيها، يدير فيها une heure. مصور فيها نيمار ومصور فيها الاخر كيف اسمه بنزيما، عندهم في الديار يدخلوا ساعه مليحه ثاني. Même حنا في la médecine بزاف ديروا فيها les des pieds الاخر، les pieds diabétiques, les maladies de Fournier, les cicatrisations هذه تكون chronique طول، هذه تاكسيليري. حتى la cryothérapie ثاني مدوها la douleur. سبحان الله. ايه les rhumatologues سقسي يقول له واش تقول في la cryothérapie، يقول لك c'est le bon remède. حنا في الجزائر عندنا، شفت انا عندي les centres, les clubs professionnels، ندير لهم les glaçons هذوك. Glaçons درجه تاعو تلحق بين 0 حتى 4 degrés، ما كانش 0، قول 4 degrés. 4 degrés لازم له 20 minutes pour avoir, mais هذه تهبط moins 160 degrés، ناقص 160 درجه. مئويه. مئويه، donc تكون هذه تاع les ب l'azote, la cryothérapie. La cryothérapie corps entier, azote ولا électrique. حنا نديرو ب les glaçons في الجزائر. يخش le bain glacé اسمه هنا، bain glacé هذا عنده ثاني فوائد، mais مش كيما la cryothérapie corps entier. هذه parlons un peu de la technologie, récupération, entraînement et analyse, les trois paramètres technologiques في la médecine de sport actuelle. Donc on est loin يا اخي هكذاك. الله، يعني سبحان الله. بعد بزاف ها يا اخي، هذا هو اللي تغير. والله هما على قد ما بعاد على قد ما قربتهم لنا يعني. الحمد لله. دكتور مهدي، والله شوف يعني سبحان الله يعني. الوقت ما كانش، ما قدرتش نهضروا على كلش. Normalement نديرو plusieurs séances, chaque fois نديفلوبيو un thème في le sport. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله يجي حس. حنزيد نسقسي مهدي خويا على العوده من الاصابه. بزاف من les sportifs تاعنا، حكينا على la technologie، واش كاين في الخارج، واش كاين في الجزائر، mais بزاف يقول كيفاه récupérer ورا la blessure، وشي الاهتمام، كيفاش ندير، كيفاش نونطريني، كيفاش ما نونطرينيش، واش اللي نفيتي، واش ما نيفيتيش، كيف هنا ندير؟ مشكل هنا، la bête noire تاع les sportifs هي la blessure. كاين certaines blessures اللي presque péjoratif، معناتها حاجة مش مليحة بزاف و la récupération تكون طويلة. هما les plus courants نشوفوهم بزاف، c'est blessures تاع l'LCA bien sûr، ligaments croisés antérieurs، les tendons d'Achille، surtout les sports اللي فيها l'appui كيما le basket، tennis، le football. ما عندناش بزاف، عندنا joueur تاع l'équipe nationale تاعنا، il a perdu son tendon d'Achille malheureusement، فهمت؟ سي بلايلي. يعني قلت لك، هضرت قبيل على la prévention des blessures، هذا هو l'avantage تاع le bilan biomécanique. راك راح détecter à peu près، مش نقولوش. ما الوقايه. الوقايه هي احسن حاجه في احسن la blessure. حل. من بعد نوليك في le retour de blessure. Donc لقيت un déséquilibre، il faut le régler. لقيت un déséquilibre، نقولوا حنا في les ischios، ولا déséquilibre bipodal ولا unipodal، وكاين بزاف les tests، ولا في la pliométrie، هذاك راهم يديروها بزاف les footballeurs، تحسبها له. هذا هنا il faut réagir قبل. Pour le retour de blessure justement، حنا عندنا على بالك واحد يخرج من la blessure directement، c'est la kiné. La kiné. Kiné, ça c'est leur spécialité، ils connaissent bien leur spécialité. ما نقولكش باللي الله يبارك ما شاء الله عندنا des équipes هايلين في الجزائر الكل، ما شاء الله على بلادنا، فهمت؟ وشني كاين واحد les critères، ce qu'on appelle les paramètres de validation، شكون اللي اوتوريزيك باه تروح دير sport؟ هذه هي la question qui se pose toujours. معليش، خرج من la blessure، دار la kiné، est-ce que يقدر يروح ولا ما يقدرش؟ هذه question très importante. هنا نوليو toujours le bilan biomécanique ثاني، ça existe. بعد la blessure يعاود يشوف le déséquilibre، اللي عاد عنده déséquilibre يقدر يوتوريزيه باه يروح يدير sport، يروح يدير sport. اللي عاد ما لقاش، هنا مشكل، فهمت؟ وهذه شفناه في اسبيطار، même هذا السيد ثاني. قطر. تاع قطر، اسبيطار، هذا كل pratiquement، on est un peu loin، mais pratiquement c'est le même matériel اللي عندهم يخدموا به، يشوفوا le retour de blessure تاع السيد، est-ce qu'il est autorisé de، parce que حنا واش نخدموا sur le temps، consolidation c'est 40 jours، kiné 3 mois، c'est bon، تقدر تبدا. ولا شوف روحك واش راك تشوف في روحك. C'est pas une question validée. تسمى حاجه عامه، ماهيش حاجه. Mais pour avoir plus de précision، il faut faire un bilan biomécanique complet. يشوف l'équilibre unipodal. تاع l'équilibre. L'équilibre droit gauche. التوازن تاعو. التوازن. كاين واحد 500 analyses في les plateformes هذو، ما سميش la marque، فهمت؟ Mais كاين واحد 500 paramètres اللي يديروهم، c'est rapide، يضرب طلع، يشوف، يحسب les forces، la force musculaire، est-ce que ريكوبيرات ولا ها لا ما ريكوبيراتش، il va faire un travail même يولي يبازي عليها، فهمت؟ باه يكون une récupération le plus complète possible، ما نقولكش 100%، mais باه تكون une récupération maximale، d'accord؟ هذا هو المشكل تاع ال retour de blessure، c'est un élément très important. هذه surtout عند المحترفين. محترفين، parce que واحد amateur يتبليسا، يقول لك راني نولي وخلاص، kiné اوتوريزاني. Donc ماهيش مبازي على des paramètres يحسبهم، parce que مش راح يولي يونطريني كيما الاخر 5 fois par jour ولا 10 fois par jour، ولا عنده les compétitions، يونطريني pour leur plaisir، pour son plaisir. بالك ثاني حبيت نسقسي خويا مهدي على ال sport والغذاء، الرياضة والغذاء و les sportifs والمكملات الغذائية وهادو. كاين بزاف الأسئلة يطرحوهم بزاف، مفيدة ماش مفيدة، كيفاه نكونسومي الصباح، العشية، واش نشري، واش ما نشريش، كمكملات وكغذاء. تما علاقة الرياضة بالغذاء en général. كاين une spécialité اللي تبع la nutrition، هي la nutrition sportive. انا بديت un cours en sixième année médecine، يطولوا la malnutrition et sa répercussion. واحد كي ما ياكلش، c'est quoi الاضرار تاعو؟ شني في الموديل تاع la gériatrie، تاع انسان مسن. مسن. درنا ce qu'on appelle définir la sarcopénie et cetera، la faiblesse musculaire، واش معناتها sarcopénie؟ معناتها perte de la fonction musculaire، زائد les définitions تاع la Haute Autorité de Santé، ça c'est médical. ولكن la question تاعك مليحه بزاف، لان عندنا مشكل في la nutrition sportive، métabolisme sportif، ولا حنا فيزيولوجيا الرياضه مش كيما فيزيولوجيا حنا قريناها تاع واحد في le repos. يا اخي بصح في l'effort يتبدلوا les paramètres هكذاك la nutrition. Est-ce que هذا السيد ندير له régime hyperprotidique normoglucidique، تسمى نطلعوا له في les protéines ونخليو له les glucides، ولا نحيو les carbs ولا نزيدو les carbs؟ كل واحد عنده chaque sport. انا قلت لك la question الاولى: pourquoi on fait le sport؟ اول حاجه تجيني علاه كنت حاب دير sport؟ تنقص ميزان ولا cardio ولا حاب تولي غول؟ Je plaisante يعني. تسمى حاب تولي musclé، حاجه esthétique، علاه حاب دير؟ عندك problème في ظهرك، تزك الطبيب دير sport باه تريقل la عندك une douleur lombaire، sciatique، كذا، pourquoi faire؟ عليها نوليو نمدو les régimes en fonction des objectifs. ماني قلت لك المشكل مش في الميزان، تنقص الميزان، نقص الميزان الكل، بصح وين نقصت؟ بالك نقصت masse musculaire. بالك راح تخش في la sarcopénie، راك في l'amyotrophie. على بالكم بلي انسان فوق 30 سنه نبيرديو 1% du muscle. كل عام. اي، كل عام، و les muscles يخشوا في ال métabolisme تاع l'insulino-résistance. Plus يكون musclé انسان يكون moins insulino-résistant، تسمى مرض السكر. مقاومة الانسولين. مقاومة الانسولين تكون قليله. اقل. Parce que عندنا muscle، parce que كاين هرمونات تاع l'octréotide، كاين تستوستيرون ثاني اللي عنده ثاني في الانسان، surtout عند الرجل، فهمت؟ Donc l'alimentation, elle est en fonction، ولكن السؤال تاعك شغل très large. Donc l'alimentation chez un sportif لازم تكون une alimentation bien adaptée. كاين des diététiciens، كاين les coachs qui connaissent un peu la question، فهمت؟ اللي يوريونتيوهم. شنو كاين ثاني تصرا فيها اخطاء بزاف، يقولوا حبس ال carb، خلاص انا ندير لك régime sans carb ومنا والدنيا نحبسك السكر. هنا مشكل، وبالك محتاج السيد le carb، وهنا باه ما يطيحش الانسان، surtout واحد السمين، هذه نزيدو نعاودوها، يروح في l'économie métabolique، parce que le régime واعر عند sportif ولا l'être humain عنده خلقنا ربي جل وعلا سبحانه، ال métabolisme تاعنا والانسان و réagit en fonction واش مدولو. انت كي تنقص له في le régime، surtout كي تنقص له في les sucreries، واش يدير ال corps؟ يولي ما حركش بزاف، يترالونتي لك، عيطوا لها l'économie métabolique، يكونوميزي لك. Donc لازم تعرف le régime توريونتيه. ظاهرة تشبه تاع السبات اللي كاين عند الحيوانات، ينقص في la consommation. ينقص، يولي ينقص لك، يقول لك مش ريسيفي. مش معناتها كي ما تريسيفيش راك راح تنقص. هنا تولي un régime spécifique، لازم تباسكولي ثاني le métabolisme تاعو هذا. Donc chaque athlète، كل واحد انسان سواء عادي، لازم له un régime bien adapté. Les compléments alimentaires, oui. Compléments alimentaires, c'est une question un peu vaste تاني. كاين des compléments alimentaires، على بالك بلي les sportifs راهم يديو بزاف la whey، كاين la whey isolate تاع lactosérum، كاين l'hydro تسمى ultra raffinée، تكون en plus هذه la plus chère، فهمت؟ كاين حنا la question qui se pose، انا كيما par exemple هذه هي la réponse تريبوندي لهم في زوج. واش من type de protéines نعطيك؟ هذه هي la question. كاين les protéines d'origine végétale. خلي بالك يجيبوه منين؟ Même نتبعوه يجيبوه من rice، من le riz ولا من جلبانه. علاه يخلطوهم في زوج؟ هذا مش واحد، parce que l'acide l'aminogramme، الاحماض الامينيه ماهيش كامله 100% عند le riz ولا عند الجلبانه، les ماهمش قد قد. Donc يديروهم مع بعضهم بكل l'aminogramme complet تاع البروتينات. ما يحتوي على كل الاحماض الامينيه. بارك الله فيك. بصح واحد وحده ما يكونش، عليها نمدو les protéines d'origine animale احسن. كي يقولوا animale مش شرط اللحمه، كاينه la caséine، كاينه lactosérum اللي هو الحليب، اللبن هذاك يجيبوا منه la whey هذاك اللي un peu complet. بصح l'avantage تاع les protéines végétales، l'absorption تاعهم تكون lente، مليحه le régime. فكي يجي واحد يحوس ينقص البوا، واش بروتين نعطيه؟ نعطيه هذا ولا هذا؟ تبي هو. حنا الحمد لله في الجزائر ما عندناش الظاهره تاع ال végan هذه وتاع végétarien بزاف. Végan تما الانسان ما من البيض ما يقبلوش، يعني اي حاجه جايه من الحيوان ما يقبلهاش. حنا في الجزائر يعني ما عندناش ظاهره، ما نلقاوش صعوبات في le régime بعد. واش لا حب الواحد يطيح له البوا، نعطيه un bon apport protidique. واش من بروتين؟ هذه la question qui se pose. كون جيت انت نعطيك، نكتب لك شنو بروتين، تسمى خيروا البروتين اللي adapté لهذا. لا نوليو ثاني les gainers. Gainer معناتها يحوس يزيد في le poids، c'est العكس. ما نحكيوش غير على السمنه وينقص، وكاين بزاف اللي يحوسوا يطلعوا، كاين اللي يضرب حتى anabolisants. واش بيك؟ واش رايك فيهم خويا مهدي كطبيب؟ Par rapport Les compléments alimentaires. هادو اللي يديروا stéroïdes ولا Non, أنا شوف هذه حساسة la question, je critique personne, je suis contre personne, mais moi personnellement, c'est contre-indication totale. Sport حاجة حيوية، حاجة طبيعية، حاجة naturelle، نطلعو naturel خويا، واش دانا الحوايج هذوك؟ حنا بلا هذوك نريقلوهم، بلا هذيك نردك كيما حبيت انت. علاه نروح الحاجة اللي تهلك الإنسان؟ ما نخشوش في l'endocrino، كون ندخلو فيها نخوفهم، فهمت؟ Les protéines صح معليش، on prend un peu de protéines. Les gainers على بالك c'est beaucoup plus des carbs. C'est des carbs يزربوا يطلعوا، mais كاين toujours, moi je l'évite. ما كاينش حاجة ننصح ب des régimes naturels. D'accord. Sauf لا واحد يحوس على résultat، عنده une compétition، نقدر نعاونو شوية par un peu des protéines ولا surtout pour la récupération. La créatine مليحة بزاف، c'est la plus validée في les compléments monohydrate. واش لازم كاين risque sur le rein parce que bonne réhydratation, faut pas qu'il dépasse une dose تاع 3 ولا 5 غرام، فهمت؟ Donc انا ثاني هذو en globalement ما ننصحش 100%. D'accord. Parlons compléments alimentaires, على بالك c'est toute une histoire. هضرنا في les gainers، هضرنا في les protéines، ال carbs، بقات لنا les vitamines. واش رايك en général pour un sportif؟ Sportif هما يحتاجوا les électrolytes بزاف parce que عنده على بالك بلي راح يبردي، يعرق بزاف، يبردي بزاف les électrolytes، يسمى يشرب les électrolytes. شوارد. كيما نقولوا حنا magnésium، calcium، حنا نلقاهم في الماء، نلقاهم في الماء. Et encore une fois، حنا كون نسقسيو اي واحد على الماء، الماء ما عندناش فيها ثقافه كبيره. حنا نشربوه كل يوم، بصح كون نقولوا واش الفرق بين l'eau de source و l'eau minérale، يبقى علامه استفهام. واش الفرق بيناتهم؟ ما على بالناش، فرق كبير. Est-ce que نشربوا de l'eau pour un sportif hypominéralisée ولا normominéralisée؟ وكيف نعرفوها normominéralisée؟ عندنا هذاك يكتب لك résidus secs à 180 degrés، قدا فيهم قدا d'éléments، تعد supérieur à 500 d'éléments، هنا c'est normo. تسمى بين 500 1500، 1500 c'est l'eau de robinet. قل من 500 elle est hypominéralisée. احنا نمدوها للرضع، المراه، les préparations biberon، ما نسميش les marques، ما نقدرش، فهمت؟ نمد pour se réhydrater مليح. كاين les oligo، تسمى مش شرط نمدوا له les فيتامينات هما يمدوا له الزدامه هذه، zinc، magnésium، فهمت؟ Quelques vitamines, mais pas systématiquement. ما يمدوهمش automatiquement، اروح نعطيك فيتامينات parce que tu es en train de faire le sport. On peut bien se réhydrater. Et encore bien، واحد اللي دار ماراطون يشرب بزاف، c'est dangereux، خلي بالك بها. لا. اه، يقدر يدير coma، يديلي الدم تاعو، يشرب يشرب يشرب، يطيح له البوتاسيوم، وتصرا بزاف les marathoniens اللي كيشرب بعد طاح. اه، ce mécanisme حنا اللي عندنا في la médecine تاع la potomanie، جربه يشرب بزاف، يقدر حتى يدير له œdème في مخو، l'œdème cérébral. شفت كيفاه؟ ايه، se réhydrater بزاف le sport ثاني c'est risqué, juste juste, d'accord? Après une séance de sport, faut bien se réhydrater. الماء، يخير الماء اللي bien riche en éléments, en oligo-éléments, magnésium, calcium. Nitrate لازم يكون inférieur à 50, nitrite presque trace ولا zéro. الحمد لله بلادنا ي contrôle bien الماء المستعمل وكل مليح على كل حال. Le seul problème اللي فيه هو la PET, ال plastique. Il faut pas تقيسو الشمس برك parce que l'oxydation تاع الماء تصرا l'acidification de l'eau, c'est تولي un peu nocif. انا بالك نمدو نصيحه لجماعه النقل، surtout في الصيف، اللي ينقلوا الشاحنات تاع النقل، تاع ينقلوا الماء باه يغطيوهم مليح باه ما يخليوش يتعرضوا لاشعه الشمس. انا بالو لي bien respecté. نمدو نصيحه بالك قبل le consommateur final اللي هو تاع الحانوت اللي حطوه برا exposé. لا remarqué في السعوديه ولا partout يحطوا الكرتون، الماء يجيب الكرتون. حنا نكوفريوه في الجزائر بالسليف هذاك، وشني ça réduit la pénétration. PET, c'est du plastique avec plusieurs types de plastique, le PHD, le polypropylène, etc. PET, polyéthylène. هذا type PET éviter. وحنا comme c'est un pays qui est ensoleillé، الجزائر الله يبارك لنا علينا ربي les quatre saisons، والشمس عندنا بزاف. De préférence éviter. وهذه نصيحه، même حنا نحطوا la bouteille، واحد من الناس. نحكي بصح انا واحد من الناس ماشي نتاخذ بالنصيحه 100%. نحط في الشمس ومن بعد نروح نشربها، هي t'oxyde تولي t'acidifie، تولي dangereuse. Donc نصيحه même من الناس اللي يدخلوا لداخل. تفضل. انا رحت طول الحانوت تقول له اعطيني ال fardeau اللي لداخل هذاك، l'exposé خويا هذاك خليه la pub، انا دخلوا لداخل يعني. وصح والله غير يعني مدير التجاره هي على علم والحمد لله، على بالهم وراهم يتبعوا les contrôleurs، même كاينه certaine conscience، كاينه certaine conscience. وشنو هي الثقافه اللي الانسان مليحه؟ Posé une question، قالوا c'est quoi la différence entre l'eau de source؟ انا نشرب l'eau de source minérale، هاي ما نقدر نهضر والو parce que pour ne pas critiquer، هما كل ملاح، كل ملاح. شنو كاين واحد من faut bien changer des fois ثاني، ما نشربوش نفس la qualité تاع الماء. Donc النوع. هذاك عطيتني سؤال على جال les électrolytes، على الفيتامينات وذاك، تسمى مش شرط، ولكن الانسان كي تكون عنده des fasciculations ولا une fatigue ولا يشرب شي مغنيسيوم، شي كالسيوم، هذاك الناس الكل تشربوها. Et encore une fois, dernière question نختمو: comment choisir les types de calcium ولا du magnésium par exemple؟ كاين plusieurs types، كاين carbonate du magnésium، كاين le citrate du magnésium، كاين le bisglycinate du magnésium، l'oxyde du magnésium، sulfate، chlorure اللي يسميوه marin، اللي هو النيغاري japonais par exemple، هو اللي هو ملح المغنيسيوم. واش المغنيسيوم نشربو هو راه مليح؟ هاي c'est question posée. علاه مديت مثال المغنيسيوم؟ لانه هو المكمل الغذائي le plus prescrit في العالم، ما في الجزائر ما كانش médecin ما يكتبش مغنيسيوم، ما كانش واحد ما شربش فينا مغنيسيوم. انا شربته، شربناه الكل. بكل. يقول لك le stress، بصح هو راه المليح. مغنيسيوم لازم تخيرو pour deux critères: الاول قد عنده en élément، عنصر، en oxyde عنده 60%، تسمى كي نشربو حنا 300 milligrammes تلحقك نقولوا واحد 250 milligrammes en élément، 250 تلحقك 180 en élément، mais la biodisponibilité هي تمتص اكل ولا هذو transporteur تاع المغنيسيوم. Le citrate فيه 20%، تسمى نشربوا 1000 milligrammes يلحقنا 200 milligrammes، بصح يتابسوربا 100%، فهمت؟ يعني ومش معناتها le dosé le plus dosé هذاك هو المليح. تما عندها علاقه بالنوع تاعو، la biodisponibilité، تسمى اللي تقطع الامعاء الى الدم. بارك الله فيك. Plus en concentration. التركيز. التركيز. هذوما les générations، le bisglycinate، انا pour moi je reviens pas sur ma proposition، انا ننصح به. كاين ثاني مليح شنو grade pharma، c'est du médicament، c'est pas un complément، اللي هو ما سميش la marque mais سمي la DCI تاعو، لا مانيش غلط c'est le sorbate du magnésium هكذا، la pidolate pardon، pidolate du magnésium. هذاك c'est مليح بزاف، 1,5 gramme. Donc même on choisit حاجه complément واحد يشريو، لازم نخيرو la qualité، لازم نكونوا على ثقافه ثاني، نقراو، لازم نعرفوا، ما نشربش برك وما ناكلش. انا boîte chocolat نطلع عليها قدا فيها glucides وقدا، فهمت؟ وهذه داخله في الصحه en général. Donc واش ننصح؟ اي ايوه، donc نختموا بالنصيحه عامه، حوصله، واش نقولوا؟ Revenons à l'activité physique. نصيحه لله، انا ما عندي aucun intérêt، لا جيت هنا والله ابتغاء وجه الله، كش ما ندير اجر، وانا ننصح وانا واذكر نفسي، ما نقولكش انا باللي مش pas trop actif. ثانيه هاي الطوموبيل نفس انا عايشين كل on est des Algériens، régime alimentaire تاعنا قد روحو. Quoique خويا مهدي l'allure تاعك الله يبارك. ما شاء الله، تبارك الله، الحمد لله، الحمد لله. قال لك مزوق من برا، واش هوالك في الداخل؟ ان شاء الله من الداخل. ان شاء الله نكون مليح ثاني ان شاء الله. ان شاء الله. هو ننصح l'activité physique régulière، régulière. دبر راسك تروح. العدو تاعنا رقم واحد هو la chaise، تاك تاك تفرج كول. Deuxième نصيحه، un bon régime alimentaire، ما ناكلوش la quantité، وناكلو la qualité. الخبز راك تعرف، لا ما نحكيو عليه ثاني، كاش نهار نديرو حصص اخرين ان شاء الله. والحاله الثانيه اللي ما حكيناش عليها خلاص خلاص، un bon sommeil. ارقدوا مليح، surtout في الساعات الاولين، لان نرقد كل يوم مع 12 الوحده، الله غالب ما يجينيش رقاد، mais كنت قدرت نرقد 8 سوايع bien، ما نبخلش روحي، parce que la récupération en كل c'est le sommeil. ثلاثه هذو. انا قلت لك المشكل تاعنا في 1950 par rapport 2026، les choses ont beaucoup changé، téléphone، وزيد stress oxydatif، ها فلان، ها الخدمه، كلا المصباح مستريسي، تليفون مستريسي، قاعد ما ديرش l'activité، ما تاكلش bien، ما. ومانيش نخوف la population ثاني avant de faire. Une activité physique intense. Faire un petit bilan cardiologique ou cardiovasculaire ولا عند ما نسميوش حبيبنا qui fait tous les paramètres, un petit bilan خفيف هكذا pour sécuriser l'activité du sport تكون plus sécurisée, d'accord. نديرو tout un bilan sportif كاين اخويا نشوف قلبي نشوف هكذا vraiment ce qu'on appelle l'aptitude au sport. كاين un certificat d'aptitude au sport تاع صح هذا صح il est apte ou non. كي تشوفوا العجب كاين واحد ولا نعطيهم ثاني نصيحه لازم تكونوا تعرفوا les signes, par exemple تاع l'angor de l'effort ولا de l'IDM بعد الشر, les douleurs restrictives rétrosternales الم هكذا واضح يجيك الم شويه d'effort ما تستنى ما والو طول cardiologue. كاين واحد كان يجيه des épigastralgies à l'effort السطر يوجع بزاف l'estomac يوجع بزاف منين يدير les والاخر يقول له à jeun, à jeun كا تجري à jeun باه تنقص كمل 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 دير bilan لقى ce qu'on appelle IDM dans sa fosse abdominale. القلب يمد ثاني الم في l'estomac ما تكون الناس على علم. الا واحد جرا دار une activité وعنده سطر شوي soit في l'estomac ولا هنا او يدير لك هكذا هنا ما خلينا هنا c'est pas, mais دار لك واحد هكذا ما تسنى ما والو. في وسط الصدر. آه وسط السطر d'oppression هنا كان يجي irradiation في l'épaule في ال maxillaire inférieur في المانيبريوم في المفك les douleurs هنا هذا c'est typique هذا, mais des fois ما يجيكش هكذا. Et revenons ثاني les contre-indications du sport. C'est une question نسيناها مهمة جدا ثاني. هل diabétique يقدر يدير sport ولا non؟ هل l'hypertendu يقدر يدير du sport ولا non؟ تخليوها ان شاء الله ممكن المرة الجاية. الحلقة القادمة ان شاء الله. L'activité sportive chez le malade حكينا غير على واحد صحيح. خلاص ان شاء الله بالك ان شاء الله تكون حلقه قادمه. بارك الله فيك. فيك بارك اخويا ان شاء الله فدناكم وان شاء الله متعت المشاهدين ثاني. ان شاء الله. معلومات قيمه عن الرياضه اخطارها انواع التكنولوجيا درنا معك سفر حول العالم في التقنيات الجديده في الرياضه كيف نحميو انفسنا كرياضيين هواة وحتى كمحترفين. الحمد لله وفيك بركه. شكرا. شكرا جزاكم الله خير. شكرا. السلام عليكم.